هل الحيوان ممكن يصاب بالاكتئاب؟ العصفور، الكلب، القطة. عمرك لاحظت إن كلبك أو قطتك اتغيروا فجأة؟ كان بيلعب معاك ويتفاعل وفجأة بقى خامل ومش مهتم بأي حاجة. طب هل ده أشخاصه اكتئاب؟ الحيوان مش بنشخصه باكتئاب زي الإنسان، لكن ممكن تظهر عليها تغيرات سلوكية تشبه الإنسان جدا. طب إيه هي أسباب الاكتئاب في الحيوان؟ من أهم الأسباب وهو الفقد. موت صاحبه أو فقد حيوان كان متعلق بيه ممكن يخليه منعزل وأقل نشاط. كمان التغيرات المفاجئة، لأن الحيوانات بطبعها كائنات روتينية، تحب ميعاد محدد للأكل، ميعاد محدد للخروج، عارفة صاحبها بيجي إمتى، عارفة ميعاد نومها. فأي تغيرات مفاجئة ممكن تدخل الحيوان في حالة ستريس ويكون مستغرب اللي بيحصل. طب إيه الأعراض اللي ممكن تخليك تشك إن الحيوان ده في ديبريشن او اكتئاب؟ ممكن تلاحظ انه مش عايز يلعب، او شهيته قلت، او بينام كتير، او بيستخبى كتير. خلي بالك جدا انك ممكن تشخص الحيوان انه في حالة اكتئاب ولكن هو مريض اصلا، لان نفس الاعراض اللي قلناها ديت ممكن تحصل بسبب مرض او عدوى او ارتفاع حرارة أو مشاكل في أعضاء الجسم، خصوصا لو التغير ده حصل فجأة أو معاه فقدان شهية أو دايريا، إسهال أو إمساك. ساعتها لازم veterinary examination، توديه لأقرب طبيب بيطري. ولو الدكتور استبعد السبب المرضي، ابدأ ساعد حيوانك سلوكيا، رجع له الروتين بتاعه، زود اللعب معاه، لو كلب مشيه، لو قطط لعبها، وبس ما تجبرش الحيوان على اللعب، اديه وقته ومساحته. بعض الحالات الشديدة ممكن الدكتور يلجأ لاستخدام أدوية نفسية مع الكلاب. تقول لي كلاب أو حيوانات تاخد أدوية نفسية؟ أيوة، ممكن الحيوان لو دخل في حالة ديبريشن شديد يستخدم أدوية نفسية، لكن ممنوع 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 أنت تستخدم أي أدوية بنفسك أو افتكاسة منك. وفي النهاية الحيوان مش هيقدر يقول لك أنا تعبان، بس سلوكه هيقول لك كل حاجة. فلو لاحظت أي تغير مفاجئ في سلوكه ما تتجاهلش رسالة، افهم السبب، ولو محتاج استشير الدكتور بيطري، لأن أحيانا الحيوان مش محتاج إنك تحبه، بيكون محتاج إنك تفهمه. ولو عجبك الفيديو اعمل لنا سبسكرايب ولايك. كان معكم الدكتور هاني شاكر، طبيب بيطري.